اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وعلى اصحابه اجمعين. النهارده جايه لكم بيوم جديد وفيديو جديد. فيديو النهارده طريقه عمل كفته بطريقه سهله وبسيطه. معانا طبعا لحمه مفرومه وتوابل زي ما انتم شايفين كده، وهنعجن الكفته بتاعتنا كويس جدا عشان ما تفكش مننا. بالطريقه زي ما انتم شايفين كده بنعجنها كويس جدا. ومعانا طبعا ميه بصل، اللي هي المية بتاعة البصل، ومعانا طبعا خضار اللي هو عبارة عن بصل وطماطم وبطاطس، اللي هنفرشه بقى في الصينية تحت الكفتة بتاعتنا. بنقطعه كده حلقات مدورة وبنفرشه كده تحت الكفتة بتاعتنا عشان يبقى طعمها تحفة. لو وصلتوا معايا لغاية كده ما تنسوش اللايك والاشتراك الجميل بينكم وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. بعد ما قطعنا بقى الخضار بتاعنا كده، حطينا عليه بهارات عبارة عن ملح وفلفل اسمر، وقلبنا البهارات بتاعتنا. وبنصبع الكفتة بتاعتنا طبعا بناخد من مية البصل ونصبع الكفتة بتاعتنا كده زي ما انتوا شايفين بالطريقة دي اهي. اللهم بارك. الكفتة بتاعتنا بصوا وهم حاجة، بصوا اللهم بارك. وبكمية لحمة صغيرة عملنا كمية كفتة ما شاء الله. معانا بقى سكينة كده صغيرة، وهنعمل الشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. اللي عاوز يعملها يعملها، واللي مش عاوز يعملها بلاش. بس هي كده بتبقى شكلها جميل ما شاء الله كده اهو. شايفين؟ بنعمل اللي هو بنعمل فيها التشريحات الصغيرة دي عشان يبقى الصابع كده شكله جميل كده. يلا بقى لايك واشتراك وكومنت جميل كده زيكم، واشوفكم في يوم جديد وفيديو جديد. ولو عجبكم الطريقة ما تنسونيش بقى.